هواي بي حزن وعد على قد ربع، وشلون بيهم طبع بوقت الفرح عن نسي وانذكر وقت الدمع. حياكم الله مشاهدينا في كل مكان. اليوم ويانا شعراء مبدعين من محافظة ديالى ببرنامج قوافي ديالى، شاعرين مبدعين، الشاعر يوسف الزبيدي والشاعر المبدع حسن الزهيري. فحياكم الله بهذا البرنامج، وشكرا لمجيئكم لهذا البرنامج ولظهوركم لأول مرة ببرنامج قوافي ديالى. حياك الله. اهلا وسهلا، حياكم. يسلمك الله. طبعا بالبداية راح نبدي ويا الشاعر المتألق يوسف الزبيدي. حياك الله يوسف الزبيدي، واليوم نورتنا ببرنامج قوافي ديالى. الله يحييك ونورتنا. نريد نعرف منو يوسف الزبيدي وش وقت كانت بدايتك بالشعر الشعبي وبجميع الوانه واوزانه. يوسف الزبيدي من محافظة ديالى، ناحية كنعان. العمر مواليد 94. وبديت بداية الشعرية 2018. ويعني تأثيري بالشاعر الكبير الله يرحمه الأستاذ سمير صبيح. الله يرحمه. هو يعني كان مدرستي. نريد اليوم نسمع منك قصيدة تليق بأهالي ديالى ومستمعين المحافظات العراقية. اليوم شو محضرنا؟ محضر قصيدة عن الشجاعة ونصيحة الخائف اللي يخاف. حياك الله، نريد نسمع. أبديها دارمي يقول: بالقاع أحط نيشان، بالقاع أحط نيشان واتمشى بهداي، بالقاع أحط نيشان واتمشى بهداي، كلكم صفيت غراب بس الله وياي. الله الله عليك. والأبد ما بين ضعفنا وانت شكة وصعب تفهم دليل، وانت شكة أبد ما بين ضعفنا وانت شكة وصعب تفهم دليلي، وانت شكة أخيط جرحي كله لو انت شفته بغضب بس لا تنطبي. الله الله عليك. أفوت بزود حيلي وقت الحواف، أفوت بزود حيلي، أفوت بزود حيلي وقت الحواف، أنا يم المنايا بركضي دايسها، ما همني اللي يوهس لا حكي الشواف، هيك مكتوبة حياتي ويم مقايسها، ترى من دونك شو مبين الخواف، ترى من دون كل شيء مبين الخواف، دخلت لعبة الحبس من محابسها، خلي الباط بيدك تشوف قصة أحواف ولازم الرجيف والانفاس حابسها، خطوة دنا قربة والنظر طراف، خطوة خطوة دنا قربة والنظر طراف، يفك ايده قبل ما تكون جايسها، أنصحك أنصحك لا تظل خردة ببال جراف، أنصحك لا تظل خردة ببال جراف، ترى صيد الصقر لا ما يسايسها، وبدل هذا طبعك مرض سواف، ملكك بالتدارج بين دامسها، وعوف دور البلم لا تقول طواف، عوف دور البلم لا تقول طواف، السفن الضعيفة الرقص. الله الله عليك. صح لسانك، صح الله بدنك. عوف دور البلم لا تقول طواف، لا تقول طواف، السفن الضعيفة الروج كابسها، خلك سيف، خلك سيف مو شمسن الاحواف، خلك سيف، خلك سيف مو شمسن الاحواف، شطر تشبه هذاك كان حايزها، شطر تشبه هذاك كان حايزها. صح لسانك، صح لسانك، صح لسانك. بانتقالة أخرى للشاعر المبدع حسن الزهيري. حياك الله شاعر المبدع. الله يحييك. الله يسلمك. طبعا احنا نشوف دائما في البرامج والمنتديات بقصائدك الجميلة والمبدعة. الله يسلمك. وانت مثل ما يقول كلك شاعر. الله يسلمك. اليوم نورتنا برنامج قوافي. كلك نور. الله يسلمك. اريد نسمع منك، وقبل ما اريد نسمع منك اريد نعرف منو حسن الزهيري. حسن الزهيري من محافظة ديالى. نعم. ناحية كنعان. حياك. الله يسلمك. مواليد 96. الشاعر اللي أثر بشاعريتي وأثر كل أوزاني خاصة. نعم. الشاعر الراحل إسماعيل داود. الله يرحمه. طبعا هو مدرستنا للشعر الشعبي. أكيد. أسمعك إن شاء الله. كثير عيوب ربعي ساترانه. كثير عيوب ربعي. كثير عيوب ربعي ساترانه. ساترانه بقفل بيبان فرده. ساترانه. ساترانه صرت وقت المنازع. ساترانه. ساترانه انا بصدر الفشق واحتموا بي. الله الله الله. ثاريها النودهم رادوا نخيل، وعلى زلة حكينا تدور ادوار. ربع قلوبهم مثل السراديب، عكس ما كنت اظن قلوب جمار. كلمتهم جرح لو رادت تصيب، ما شايف لسن بسنون منشار. يا ربعي يا ربعي ليش كسري راحة الكم؟ يا ربعي ليش؟ يا ربعي ليش كسري الله راحة الكم، وانا الصافق يحيهم. راحة. وانا الصافق يحيهم راحة الكم. الزاد الملح العشرة راحت الكم، بعد كل عذر ما مش عردية. سلامتك. صح لسانك صح لسانك. خل يحجون ما يهمنا الحكي لا والخلق كل شي، وانا اللي يحتاج نو اوقف له بالشدة، ترخص للعمر لو عندي كل شنطي. وانا الموغن واشتغل ليل نهار، وانا الموغن واشتغل ليل نهار، ولا انا اشتغل حتى اجمع العرسي. ويلومون واقلهم وانا كل الحيل، يلومون واقلهم وانا كل الحيل، انا المتعوب والما مش رضا بوضعي. وعزيز القاع من يسقيها بس فلاح، ترف صوت البلابل ناي ونغني. وصعدت الشمس وانا صرت بالقاع، انا الخادم قسم لا بالاخص انتي. وعاد انتهى كل شو وخلنا سد الباب، سميت الزميلة وقلت لها. حياكم الله مشاهدينا الاكارم، ورجعنا وياكم ويا الشاعر المبدع يوسف الزبيدي. حياك الله يوسف. الله يحييك قلبك. نريد نعرف اليوم، هل اغلب القصائد اللي عندك تكتبها هل هي ارتجال لمواقف معينة ام من وحي الخيال تكتبها بالذات او شنو؟ الاغلب هي تكون ارتجاليه لمواقف تحدث قدامي. نعم. واجسدها بقصيدة. هل في محافظة ديالى الاغلب داعمين الشعر والشعراء ام ما لكم اي دعم؟ توجد منتديات داعمه. نعم. ومنتديات كثيرة بديالى. نعم. وكل التوفيق لها ان شاء الله. نعم. ومنتدى ديالى الثقافي انضميت اليه. نعم. احس هو الاكثر دعم للشاعر. نعم. واكثر يعني اظهار موهبته للمشاهدين. اريد نسمع من عندك اغنية او دارمي او قصيدة، اليوم شو محضر؟ قرانا كوبوذيه ارتجاليه صارت. نعم. تقول اشحلات الكشخ بالليل والشال نظرنا وقلبي شد رحال. والشال. اشحلات الكشخ بالليل والشال نظرنا وقلبي شد رحال. والشال. قصدنا ويا ماي الريج وشربت كل جربتي وما فاد بي. الله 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 عليك. قصيدة مربع مدور اقرا لك. تقول ابو عيون الوسيعه لو طشر كحلها سنين اقعد الباطه ولا املها. املها شلون خلت بالفكر دولاب، قلب مقفول عندي مسرق الابواب، انا متيه طريق وامشي على السراب، وهي صارت دليلي بقلبي احملها. احملها بقلب ما يوم فاجومل، طفل مفقود دوم على الاهل يسال، معقودة الهموم وهي صارت حل قضيتي يا ابو فاضل وانت اكفلها. اكفلها القضية وبس اللي تقرب، وبعدها الشمار ترادت تتخرب، وحق ذاك المشرف شمسي وتغرب، انا حالف عليها والا دللها. الله عليك. انا حالف عليها والا دللها، ادللها بعشق ما جرى بيوم وصار، مجنون بهالوقت لو كان ذا خوحار، مثل ما ينجرب يتشابك ويا النار، لا ناري تطفى ولا ازعل. لا ناري لا ناري تطفى ولا ازعل. شزعلها وهواها من القمر يا حيف. ايش قد حلو لعد الله يعينك. اي والله. شزعلها وهواها من القمر يا حيف، مفتونه بهواها وبروحي مثل الطير، يا نسمة برد. مرت بعز الصيف صيف يجي برد ولا اجاملها. شجاملها وعلي مترهم ارهام، فرح مرسوم وعلى العمر قدام اخذها بصص لو جريشة اقوى. انا حد قضيت ولا اماطل، انا حد قضيت ولا لا اماطل. الله، صح لسانك. لسانك. صح لسانك. احبهن والمصيبة هاي هن بنات ديال عقل الجننن، وش اسولف عن خصر لا عن العيون لا عن الشعر لا عن محنة، وفدو من يضحكن يوقف الكون، فدو من يضحكن يوقف الكون، ترفات وعقل على راسهن. نعم. انتقال الى الشاعر المبدع حسن الزهيري، حياك الله. الله يحييك. استاذ حسن، شلون شوف دعم الشعر والشعراء بمحافظة ديالى، ونشوف دائما هناك مهرجانات وندوات عندكم؟ والله حاليا الشعر الشعبي في محافظة ديالى ليس هناك الدعم الكافي أو دعم مباشر. تبذل الجهود ذاتية. وخير دليل لدينا الأستاذ الشاعر علي الشاعر. تحياتنا له. تحياتنا للشاعر علي الشاعر. مدير منتدى ديالى الثقافي، طبعا تحية حب وإجلال لداعم الشعراء بمحافظة ديالى، رئيس منتدى ديالى الثقافي الأستاذ علي الشعبي. تحياتنا تحياتنا. حياك الله يا أستاذ حسن. الله يحييك أستاذ حسن. الغالي، طبعا أنت كلك شعر. الله يسلمك. نريد نسمع من عندك شعر. اليوم ايش راح تحضر لنا وشو محضر لنا؟ أنا محضر أبو ذيه. نعم. أبو ذيه عليل الشوق يا الغالي، إلك راد قلبي وهاي من أول. إلك راد. إلك راد يا عين الله اللي يحب منهم. إلك راد. إلك راد حوريات لعبا فلك بيها. الله الله الله. السمعة القصيدة وبيها فد موضوع حلو. هي لحظة وبالنجف تاخذ متر، وفقط من مالك يشرولك قبل. الله. انت راح تنام وبراسك كراب، وهم من بعدك يقسمون القصر. الله الله الله. انت راح تنام وبراسك كراب، وهم من بعدك يقسمون القصر. الله. ولا تظن بعدك يبقوها الدموع. الصبح دفنوك ينسوك العصر. الله. وش قد كنت بخيل ما تنطي الفقير. اي والله. وتتشضى رب شدات الحموم. ويلي. هسه شداتك غنائم يا بخيل، ما قلت المن اذا عدى العمر. الله الله. هسه شداتك غنائم يا بخيل، ما قلت المن اذا عدى العمر. الدنيا خلصانه ترى اعمالك رصيد. الله. الدنيا خلصانه ترى اعمالك رصيد. المرة جدتك ترى تدور ستر، عندها اطفال وتدور خبز عود، وانت عينك على الوجه لو على الخصر. عندها اطفال وتدور خبز عود. اي والله. وانت عينك على الوجه لو على الخصر. شاربك بتراب هسه يا ذليل، شاربك بتراب هسه يا ذليل. كنت ماخذ دنيتك حيله ومكر. شاربك بتراب هسه يا ذليل، يا ذليل. كنت ماخذ دنيتك حيله ومكر. هسه وين انت يا ابو راس الكبير؟ وين ذيك كشفتك ذاك العطر؟ نام بتراب القبر اخذ النصيب. المثلك انت ما حد بقبره يمر، المثلك انت ما حد بقبره يمر. سلام عليك. الله يسلم بدنك، الله يسلمك، الله يخليك. طبعا دائما مسك الختام لكل برنامج قوافي ونسمع من حضراتكم ابو ذي، او العفو نسمع من حضراتكم الدار. الدار. نريد نسمع منك استاذ يوسف دار. الله يسلمك. سمع تقول هيبة وعليك الصيت، هيبة وعليك الصيت مقدرك دار، حتى الذهب جنبيك وعلى الرجل دار. الله الله عليك. صدقوني يم الباب، صدقوني يم الباب واقف وتاني. صدقوني يم الباب، صدقوني يم الباب واقف وتاني، بلكي تفز وتقول محبوب جانا. الله. لو ما ابوها يبيع بنيته بفلوس. الله. كان ابني هسه يجوز متعلم يبوس. الله الله. اقول ريت الملح مبخوت، ريت الملح مبخوت ويبين بهاي، بديله دمع العين يذبح على كفاي. الله الله. مشاي اروح وياك، مشاي اروح وياك جدمة على جدمك، مشاي اروح وياك جدمة على جدمك، ونشوف ابو الحسنين واحكي له عذرك. الله. العشق غاية ومال، العشق غاية ومال، العشق غاية ومال، عشق النثاية. الله عدها الزلم تهريب جوا العباية. الله الله الله. طبعا تحية حب وإجلال للشاعرين المبدعين يوسف الزبيدي وحسن الزهيري. اليوم طبعا نورتونا وشرفتونا ببرنامج قوافي ديالى، وبالختام نريد نسمع منكم كلمة لبرنامج قوافي. اقدم شكر وتقدير واحترام لك استاذ حسن. الله يسلمك. خاصة عامة للمصورين والكادر التصويري، وشكر خاص للدعوة الجميلة وشوفتك طبعا نجمه. الله يسلمك. الله يسلمك. ان شاء الله يكون البرنامج الاول، والتوفيق لجميع الشعراء وتوفيق البرنامج ان شاء الله. وشكرا للشاعر استاذ علي الشعبي على هذه الدعوة الجميلة، والتوفيق والموفقيه للجميع. الله يسلمك. طبعا استاذ حسن زهيري المسك، اريد نسمع منك كلمة للبرنامج ولكادر برنامج قوافي ديالى. والله شكر خاص بداية حضرتك استاذ حسن. الله يسلمك. وشكرا على هذه الدعوة الجميلة من الشاعر علي الشعبي. شكر خاص للمصورين والخلف الكواليس طبعا. بارك الله بكم. برنامج ان شاء الله جميل جدا جميل، وان شاء الله نشوفه اول برنامج قوافي ديالى. الله يسلمك. تحياتنا وشكرنا لكم ونورتونا طبعا بهذا البرنامج. كل النور. الله. نرجف رجف بردان من شفت ابوها وبسطره حط شيلات لو ما نطوها، وهو البشر شي يعيش كان شهر شهرين بس اهلك يمطوك لمشان الحسين. تقبلوا تحياتي الشاعر والاعلامي حسن هادي، فانتظرونا بحلقة قادمة، الى اللقاء.